أحبائي التلاميذ، السنة الثانية إعدادي أبيك، مرحبا بكم في قناة مجالات العلوم والحياة. طبعا اليوم غادي نخدمو التمرين رقم 1 في الصفحة 24 الطبعة القديمة، التمرين رقم 1 في الصفحة 25 الطبعة الجديدة. تكست أترو، إملاء الفراغ. L'air est un mélange de plusieurs، يعني الهواء خليط. مادام أنه هو غاز إذن يكون خليط من الغازات de plusieurs gaz. شنو هما هاد الغازات؟ من بين بعض الغازات الأساسية شنو هي؟ il contient environ 21% de dioxygène، يعني يحتوي على 21% من ثنائي الأكسجين، يعني 21% تقريبا الخمس. باش تفهموا أكثر هو أن مثلا كان عندنا 100 لتر ديال الهواء راه غيكون عندنا فيها 21 ديال ثنائي الأكسجين. إلا كان عندنا 200 لتر ديال الهواء غيكون فيها 42 لتر ديال ثنائي الأكسجين. مزيان، إي 78% دو ديازوت، يعني 78% من ثنائي الأزوت. يعني إلا كان عندنا 100 لتر ديال الهواء غادي يكون عندنا 78 لتر ديال الديازوت. إي 1% دوطخ غاز، وغازات أخرى، لا فابور دو، بخار الماء، ثنائي أكسيد الكربون، CO2 إلى غير ذلك، ديوكسيد الكربون، وغازات أخرى بواحد النسبة قليلة جدا. إذا المكونات الأساسية ديال الهواء شنو هما؟ ثنائي الأكسجين وثنائي الأزوت. ثنائي الأزوت 78%، ثنائي الأكسجين 21%، هما المكونات الأساسية. On peut diminuer le volume d'une certaine quantité d'air car l'air est compressible. يمكننا نقصوا من الحجم ديال المكونات ديال الهواء. علاش؟ لأن الهواء قابل للانضغاط. لأن راه قال لك لو فوليوم ماشي لي كونتيتي دير. الا زولنا هذا نولي مفهوم واحد اخر. الا زولنا لو فوليوم، لو فوليوم خصنا نحافظ اللي كيتغير هو لو فوليوم، ما لي كونتيتي دير لا. اذا اون بو ديمينيي لو فوليوم دين سيغتان كونتيتي دير كار لير اي كومبريسيبل. اذا قلنا يمكننا نقصوا من الحجم ديال الهواء. علاش؟ لان الهواء قابل للانضغاط. اون بو اوغمونتي لو فوليوم، عاوتاني بحالها هذه العكس ديال هذه. on peut augmenter le volume d'une certaine quantité d'air، يعني نزيدوا الحجم ديال مكونات الهواء. car l'air est expansible، علاش؟ لأن الهواء قابل للتوسع. à 25 degrés Celsius et sous une pression voisine de 1 bar. إلا كانت عندنا هاد درجة الحرارة هذه وهاد لا بريسيون هذه، لا ماس دان لتر دير اي انفيرون 1,3 غرام، يعني كنقولوا تقريبا. علاش تقريبا؟ لان التجارب ما كتعطيش لي فالور اكزاكت، لي اكسبيريونس ما كتعطيش لي فالور اكزاكت، يعني على حسب لي انسترومون اللي خدامين بهم. lorsqu'on comprime de l'air sa pression augmente et sa masse ne varie pas. lorsqu'on comprime، ملي كنضغطوا الهواء اش كدير لا بريسيون، اش كيدير الضغط؟ augmente، كيرتفع، ولكن الكتله لا تتغير. إذا كان عندنا 7 غرام غتبقى 7 غرام، كان عندنا 8 غرام غتبقى 8 غرام. اللي كيتغير هو لا بريسيون اوغمونت في الحالة اللي لوغسكون كومبريم، اللي كنضغطو. نكملو على التمرين إن شاء الله. لوغسكون ديتون دو لير، يعني ملي كنوسعو الهواء، إذا لا بريسيون ديميني. كون كان درنا هنايا اوغمونت كنا غنكتبو هنايا لو فوليوم، ولكن مادام درنا هنايا ديميني إذا غنكتبو لا بريسيون. دائما لا بريسيون و لو فوليوم كيمشيو بالعكس. لا بريسيون ديميني لو فوليوم اوغمونت، لو فوليوم ديميني لا بريسيون اوغمونت. كون لير اي كومبريمي لي بارتيكول، يعني المكونات الدقائق ديالو الصغيره، سون موان اسباسي، متقاربه. اسباسي هي كاينه واحد المسافه، هاد المسافه موان يعني صغيره. لو فوليوم اوكيبي بار لير اي بلو بوتي، يعني الهواء، الحجم ديال الهواء صغير، ولكن لا بريسيون اي دونك لا بريسيون اي غروند، لا بريسيون اي غروند كبيره. انا قلت لكم بان الحجم والضغط كيمشيو معاكسين. اعانكم الله.